شو بدك مني؟ احلى واحد صباح الفل يا شباب. روح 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 بص يا ابو احمد، بص يا ابو احمد، احنا اهو بص ايه ده؟ حاضر. بص يا ابو احمد، اخوك سامح المصري، تعالى يا اوشه، تعالى يا عبد السلام، تعالى بس سيب الطبله ماشي دقيقه اقول لك. انتوا الثلاثه كده، طب بالصلاه على النبي بقى كده ماشي. لا انتوا اللي هتقولوا كل حاجه منكم يا ابو احمد. ماشي يا عم، هتقول واحده اتفضل. النهارده انت بقى هتقول واحد سلام يا ابو احمد، انت هتقول له ده هو عليه. انت هتقول له يا براد عين المصري بقى يقول له الخضراوي ايه؟ سيبوا بقى يا احمد، هاتوا بقى يا احمد عليك يا واحد. بص بقى يا عم، اخر حاجه هم قالوا الثلاثه. بص يا بعض، هم قالوا الثلاثه يا برادعي وعليه النهارده ويا ابو احمد، واحنا هنقول فين وفين المصري كان لنا حاجه. تعالى اقول لك انا بقى احنا هنقول ايه. صلى على النبي من الاخر كده، اللي فرحان للراجل ده اهو يقوم يقعد، اللي فرحان للراجل ده اهو، اللي فرحان للراجل عم محمد هنسي صلى عليكم عم السيد المصري، والراجل يرفع ايده لفوق لفوق. عارف احنا بنقول ايه النهارده؟ حاجه لنا الكل من كل تأهيل كل شعير وكرجال النجم رمضان الخير حبيب قلبي بحييه عم محمد ابو الفتوح تحيه جميله جميله لعم محمد غيث كل الشرقيه كل عزاره منور الدنيا الامبراطوره بمشوشه والحزيز مش مزعلني الحزيز واحد بس حبيب الحزيز بحييه حاجه جميله كل المنصوره وكل حسالقه الله يا ريس. نروح عشان نشوف الدنيا فيها ايه. نروح عشان نشوف الدنيا فيها. نروح عشان نشوف الدنيا